مرحبا يا حلوين. مرحبا. في عنا ضيوف جديدة بالفيديو. مش انا، مش انا. احنا عملنا already فيديو على قناة حسن، فلازم تروحوا تشوفوها، حترككم الرابط بصندوق الوصف، وتأكدوا انكم تشتركوا بقناته. عملنا تجربة بسائل النيتروجين، والحلقة بنسوي سائل النيتروجين. وش السائل النيتروجين هذا؟ انا الحمد لله دارس في العلم هذا. ما شاء الله عليك. بروتة سالب 100. اول شيء بنطالع السائل هلا، جاهز؟ قلبها خافت على طول. اول شيء قلبها ما بيصير شيء عادي. يلا بسم الله. okay ان شاء الله بتروح. خلينا نمسح. والله. جمدوا. انا باكل معكم، مو باكل حالي. يلا. لا مو باردة. قوة قوة. المي مرة try it؟ المي صارت يابسة. قاعد تكسر. شوفي المي لحاله عم بيطق. ما تجربين؟ ليه؟ ايوه قاعد مكسرة. لما تجربيها طلع شيء؟ ما انتبهت انه طلع دخان. طلع دخان الماء. شوف كيف تجربة؟ صارت تبلش من فوق. طلعت بالونة الماء. كلهم بلالين. اوه يابسة. هلا الما تدوقي. يلا يلا. شوفي الما so cool. ضرسة. لا نطق هنا. بيلزق. يلا. صراحة باللسان بتوجع. فهي خلصنا من التجربة، شو رأيكم؟ كل واحد يقول احسن تجربة. أنا حبيت أطيب شيء كان هي كريمة الخفق. شوكولاتة عشان نلبس من حسن. والله. والله. ألما، أي وحدة حبيتي؟ I didn't taste it. بتمنى تكونوا استمتعتوا بهالفيديو وشفتوا الشغلات الغريبة العجيبة اللي عملناها، ولا تنسوا تروحوا تشوفوا فيديو اللي عملناه على قناة مستر شنب، وحأترككم الرابط بصندوق الوصف، تأكدوا تشتركوا بقناته. خلينا نوصل هذا الفيديو لكم عدد like؟ خلينا نوصل هذا الفيديو لل 150 ألف like، لتنضموا لشلتنا شلة هيلا، اضغطوا على زر الاشتراك. مع السلامة. bye.